لله، ان شاء الله ديما نجي من دبي باش نعمل هكا. لا، ما جيتش من دبي، جيت من قهوة البدوي. هذا صاحبي. الحمد لله، اليوم عرفنا كيفاش ننتصروا. كنا الولاد كل كنا رجال عاقدين العزم معناها، وقضوا لي مقابله نتاع عزيمه، نتاع جرينتا، نتاع رجال mérite اللي 23 joueurs ولل staff. ان شاء الله تكون هذه البداية باش ناخذ الثقة في رواحنا، وان شاء الله معناها نكملوا هكا ونزيدوا نمشوا لبعيد في الكان هذيا. وكون نطلب حاجة معناها من الجمهور، من الجماهير نتاعنا والاعلام زاد باش يقفوا معنا، خاطر هذول من هكا. لا، مش خاطر نشوفوا هذول، نتبعوا نحن كيفاش ديما يقزموا فينا. نحن هذول توا الكره صحيح عندنا في ساقينا، نحن باش نعطيو كل ما عندنا وما نبخلوا بحتى قطرة عرق. ان شاء الله هما زاد يقفوا معنا بالكلمة الباهيه، ومن بعد ما يوفى الكان وقتها ينجموا يحاسبونا. 20 minutes، 10 minutes، اللي هو مهم جبنا 3 points. وصحيح كنا خاسرين، صحيح المستوى ما كانش باهي برشا نتاع الماتش، mais كيما نقولوا on a su gagner معناها، on a montré caractère نتاع ال groupe. الحمد لله، 3 points c'était très important بالنسبة لنا احنا باش نكملوا في ال poule هذه. On va dire que c'était pas un beau match, mais la volonté était là, on va pas se mentir. Je pense que la Tunisie, elle a montré un visage plus collectif, c'est-à-dire au niveau de la volonté et tout. Mais bon, on va pas se féliciter parce que bon, on n'a pas, je pense pas qu'on ait fait un bon match et on est les premiers à le savoir. Mais bon, الحمد لله, c'était important pour nous de gagner ce match et on a montré, comme je t'ai dit, qu'on voulait vraiment gagner ce match. Contrairement au match d'avant, on n'était pas bien rentré dans la compétition. Là, on avait l'envie et ça s'est vu. On rentre dans la compétition que le dernier 20 minutes. Ouais, mais bon, il faut savoir qu'on a joué à 5 heures, il fait très chaud, tu sais comment c'est, il fait très très lourd. On est bien rentré dans le match, les 10 premières minutes, 15 premières minutes. Après, on s'est beaucoup fatigué. Et quand on va dire quand le climat était un peu meilleur, on a su que physiquement on était un peu au-dessus d'eux et on a pu faire la différence à la fin. احنا 23 joueurs لازم ديما نكونوا حاضرين، وبالطبيعه لازم معناها ديما يكون حاضر في اخر وقت ولا حتى معناها في وسط الماتش. معناها الحمد لله يا ربي، معناها الماتش هذا كنا appliqués tactiquement، كنا concentrés لاخر دقيقه، رغم قبلنا برشا لعب، ما ننكروش هذا، قبلنا لعب. وزامبيا معناها المنتخب نتاعها bon حاجة القوة نتاعها ممكن l'automatisme، معناها عندهم اكثر من 8 سنين يلعبوا مع بعضهم، هذوما اللي قلقنا شوي. الحمد لله ربي، عملنا جت réaction نتاعنا وخذينا اكثر risque القدام، والحمد لله يا ربي، معناها ربي وفقنا بالربح هذا ان شاء الله. اسمع، تعبك على شيرتك ولا تعبته؟ مسألة هو خير. تعبته على شيرته؟ لا تعبني لا تعبته. معناها اليوم كي قبلنا البونت معناها رجعت فينا الروح ورجعت فينا الجرينتا، فقنا مخر معناها في الاخر معناها في ال deuxième mi-temps. ان شاء الله ما عادش نفيقوا كل ما يتقبل بونتو، وال deuxième mi-temps هذا ان شاء الله نبنيو عليها، معناها باش خلينا نمشيو لبعيد ان شاء الله. عندنا équipe باهيه وعندنا esprit de groupe باهيه. شفت معناها حتى كي تماركا البونتو الاول والثاني، البنك كيفاش قام، ربي كان معنا، وكي يبدا l'esprit هكايا والولاد يبداو هكايا، ان شاء الله الكره تمشي معنا وكاو. مقابله بديناها بالباهي، فما بينالتي كانت نجم تتزفر من الاول، لكن l'arbitre ما زفرهاش. كان زفرها يمكن كانت تغير معطيات نتاع المقابله، لكن من بعد قبلنا اللعب كالعاده. كنا مؤخرين برشا اليوم، شفنا في المنتخب الزامبي معناتها يلعب برشا على contre، عنده جوارات rapides القدام اللي قلقنا برشا. لكن الحاجة الباهيه اللي تتحسب انه بعد الواحد يكون خاسر يرجع في المقابله، mais c'est pas facile. شفنا حتى منتخب الجزائري كان ينجم يخسر الماتش ضد جنوب افريقيا ورجع، تحسبت له نقطة باهيه. ان شاء الله نحن زاد العباد يتفاهموا اللي احنا كنا خاسرين ورجعنا في المقابله. يظهر هذه قوة الشخصية نتاع ال groupe والروح اللي موجودة ان شاء الله. كنا مركزين الناس الكل، même ثم هكا معناها حوايج صغار اللي لازمنا نصلحوهم دفاعيا، لكن à part ça معناها ال bloc باهي وكنا واقفين comme il faut، بالرغم من الاخطاء اللي تصير quand même ديما نقولوا معناها الفريق يبدا واقف بالقدا voilà. ايمن، مازال عندنا شوية خدمة في الوسط خاصه. لا، نشوف انه ماناش نسهلوا في الكره اكثر، معناها ممكن نعملوا في برشا، عندنا برشا déchets sur terrain. ممكن زاد الطقس قلقنا برشا، surtout ال mi-temps الاولاني، نلعبوا 5 نتاع العشيه. الناس ماهيش تعذرنا كي تفرج، صحيح، لكن غير ماء، غير ضوء البارح في الليل. شيمنا في الماء والضوء استانسنا، مش مشكل، ما قلقناش، لكن sur terrain ثم ما تلقاش fraîcheur، ما تلقاش حتى تحب تعطي ما تنجمش. شفنا معناها الملاعبين deuxième mi-temps سرحنا اكثر، حتى الاولاد اللي هبطوا عاونونا، ساسي وحمزة يونس. عكاشي grand bravo زاد معناها رجعنا في الطرح. يوسف ولا ياسين وقت اللي سهلوا اللعبة القدام، وقت اللي يتحركوا خلقنا الخطر وجاء الهدف الثاني. ان شاء الله ربي يوفقنا. قاعدين لازمنا نتحسنوا اكثر الحقيقه، ماناش نلعبوا في كره كبيره، لكن ال résultat اليوم نقولوا باهيه مساعدتنا، لكن هذا ما يمنعش الظروف الكلها انتم عايشين معنا وتعرفوا ماناش نبكيو على اللي صار، خاطر bon اغلبيتنا مستانسين بال Afrique ما يقلقش، لكن المهم بالنسبة لنا احنا نعملوا حاجة باش نجموا نمشيو لقدام ان شاء الله. بالنسبة لنا احنا ان شاء الله ما نبخلوش ونعطيو كل معنا باش نجموا نمشيو minimum حسب رايي بالفريق نتاعنا، رغم ثم زوز نساوهم ولا ثلاثة لاعبين لقيمة ثابتة صابر ولا الروج يقلقوا في groupe quand même، معناها الملاعبيه تخلق بهم profondeur، تخلق بهم برشا espace قدام، لكن مع هذا الكل قاعدين الاولاد معناها يعطيهم الصحه. منصر زاد grand bravo. قلتيش وين نمشيو بال groupe هذا؟ ان شاء الله حسب رايي ان شاء الله اقل حاجة نعملوا demi-finale ان شاء الله ربي يسهل. معناها في الكورة ما عندهاش احكام، لكن بالنسبة لنا احنا نطمحوا انا باش نكونوا معناها في المربع الذهبي ان شاء الله. الحمد لله. انا قلت لك بروح قدام، انا قلت لك معناتها شوف البنك اليوم تفهم برشا حاجات، معناتها مازلنا مبني صحيح ما كناش حاضرين كما يلزم، معناتها لازمنا الربح ما يشككناش، معناتها اللي فما اخطاء لازم نتفاداهم. الحمد لله معناتها مقابله كانت كبيرة للولاد الكل، من البلبولي اللي هبطوا للناس البنك surtout معناتها جرينتا كبيرة اليوم. الحمد لله 3 points معناتها باش خلينا نخدموا حيامي l'essentiel، لازمنا نحطوا ساقنا في القاعه، مازالت مقابله صعيبة تنتظر فينا ان شاء الله. معناتها الانتصار يرتح شوية pression علينا احنا، وان شاء الله الجاي خير ان شاء الله. تنقيزه ال détente اللي عملتها بعد الماتش هذه انا قلت لك معناتها، انا قلت لك بالرسمي خاطر groupe نا نظيف، ناس تحب مع بعضها، ناس معناتها عندها objectif باش تعمل حاجة كنت هذه. malheureusement معناتها ما تبعتناش معناتها المقابلة اللي فاتت résultat. ان شاء الله من المقابلة للمقابله ندخلوا في ال Coupe d'Afrique هذه ان شاء الله الجاي خير ان شاء الله. Le plus important, c'est de prendre les 3 points et d'être premier du groupe aujourd'hui. Il y a des choses encore à corriger aussi. Oui, c'est sûr. On a vu qu'on n'a pas été bon du tout et il y a beaucoup de choses à corriger. Mais voilà, on a montré qu'on avait un bon état d'esprit, qu'on avait un bon groupe qui a rien lâché et qui a su prendre les 3 points aujourd'hui.